عسلامة الناس الكل بون انا جيتكم اليوم جو سوي با اون بارونت مي انا سي مون نوفو احمد اللي في الفيديو اللي مشدود على الحيط. انا من لي بيرسون اللي مشيت مع امو ساسا طرابلسي اللي توا ما فهمتش انا نقرا في لي كومونتير مانيش فاهمه بالحق. بون الناس الكل اتفقنا اللي صار سي غراف، اللي كل شيء معناتها توت سيل معناتها ان ابو تشالد ابيوز اللي صار والمالتريتونس اللي صارت غراف على الاخر. هذا الشعب التونسي الكل تفهمنا عليه اوكي. انا جو سوي شوكي اليوم جيتكم خاطر انا امبارح نهار كامل مع خالتي، نهار كامل بين محكمة والقصبة والسونتر والحاكم والتلفزة وكل شيء. تعبت على الاخر واللي تعبني c'était pas le fait الجرافيتي دو لا سيتوياسيون هذيك متفاهمين فيها وكلنا ماشيين وكذا. انا اللي تعبني لي بارون اللي لقيتهم ان فيت يعملوا معناتها قاعدين سيتي سوسونتين دو بيرسون في الواحد من الاول قدام السونتر يعيطوا نحنا هيلا نحنا هيلا اوكي. il y avait des personnes qui معناتها prétendaient avoir des enfants alors que هما منهم وحده كاريمون قالت لها هذاك راهو ولدي اللي في الحيط or que c'était mon cousin معناتها حتى الفيديو 100 بيكسل c'était mon cousin. كذا في خالتي قالت لها ليه مش ولدك ولدي انا. bon on en a rien à foutre. d'autres personnes كانت مشكلتهم شنية ما فيك الجروب هذاك باش يوريكم معناتها الجهل فريمون معناتها بالحق سي لينيورونس. راهو عبيد معناتها بارون يشوف يولدو يتضرب بكيكه وبعد جاي يحكي معناتها كي شادينيهم قلنا لهم امان راكم وليدكم يتضربوا. قال لهم مادام انا ولدي تعب منه ما عندي وين نحطه. راهو عبد يجي معناتها انت ولدك تعب منه تمشي تبعثه في سونتر كيما كيكه يتضرب بالفاسون هذيك وليه وتزيد تظاهر ومعناتها وتضم صوتك الهيله. ومبارح كنا نحكي لكم في المركز امان على الميزون سين اللي عاملينها وجايبين ولادهم للمركز بوسوا مادا ديريكتريس هيلا بوسوا فيهم يجيبوا في صغارهم باش يبوسوا مدام هيلا ونحنا معاك مدام هيلا ويرميو في الكلام وحسبي الله ونعم الوكيل. يا شعب فيقوا على رواحكم امان فيقوا على رواحكم. راهو جراف راهو ولدك انت اللي تعب منه توا وحطوا في سونتر كيما كيكه باش يتضرب. راهو جراف غدوه كيفاش باش معناتها هذوكم لي كونسيكونس نتاع الشيء هذاك انت باش تقاسي كي بارون بعد هيلا ماهيش تقاسي لك ولدك راهو في كبرو. راه حتى حد ما باش يقاسي لك ولده راه حتى حد. معناتها انا بالحق اليوم راني عملت اللايف مش خاطر مش باش نعاود نحكي في الموضوع هذاك مي باش نحكي في الجهل لينيورونس اللي شفتها انا في الشعب التونسي والنايفتي واللي تحبوا انتم الكل والانكونسيونس. بالحق سي اون انكونسيونس توب دي توب. ومن بعد تجي تقرا في دي كومونتير ينبروا خاطر انا خالتي طلعت في ايميسيون في التاسعه دو ان خالتي كي طلعت في ليميسيون في التاسعه خاطر هي مشيت حكيت مع موزايك وخاطر هي تحركت على الاخر وتحركنا الناس الكل. يافي دوتر بارون مي ils étaient sous l'état de choc donc du coup ما نجموش يتحركوا. خالتي elle était plus ou moins chanceuse على خاطر قالت اختها من هنا واقفه معاها خوها من غادي واقفه معاها اختها من غاديكا واقفه معاها بنات خواتها واقفين معاها شادينها هزينها يهزوا فيها من بلاصه لبلاصه ليت تا ميساج خاطر راهو باش تشوف صغيره بالفاسون ذيك راهو بالحق باش تهبل. الاخر جاي قال الام تستعار من ولدها مراه تستعار من ولدها تخرج سور بلاتو تحكي على ولدها. باش نفسرلكم الناس الكل الولد اللي تحكي عليه هذاك ماهوش اوتيست. انا مون كوزان الي ني بريماتوري ما يسمعش مركب ان بلان باش يسمع. نحنا حاطينه في السونتر هذاك على خاطر السونتر هذاك سوا ديزون فيه اورتوفونيست والسونتر هذاك كيما حكيو الناس الكل فيه كل شيء. وراهو السونتر هذاك باش نحكي لكم راهو عنده دو اكستنسيون. مدام هيلا عندها برشا ملي تخدم. انا الكوزان تاعي مازلنا كي دخلناه وخرجوا لي فيديو ثم راجل اللي ولده يتضرب بستوش على راسه عنده 6 عندها 6 الوليد راجل يحكي قال انا جو سوي سون غران بير قال لك ولدي ولا يبول تحته ولدي ولينا كي نقربوا له يتربث يعمل هكا. وانتم من بعد تجيوني تقولوا لي هيلا ونحبوا هيلا ومظاهرات وعبيد تحط لالا برا انت توا جاي محسوب ولدك جاي يشكيلك من الاول انت شعملت. سامحني انت حاطط بارون حاطط نهت قلبه فيك سونتر هذاك. راهو خالتي تخلص في بريسك مليون 920 دينار راهو في الشهر ماخذه دو كريدي على وجه الولد هذاك.
باش تهزو انت سنتر كيما كيكا بيان ريبوتي، على خاطر برشا بوكو دوتر بارون شكروه كيفكم انتوما جاهلين ولادهم يضربوا ما يهمهمش فيهم خاطر تعبين منهم. كي هي هزت ولدها للسونتر هذاك وحطت ولدها غاديكا وقراتو ومرتاحه، كي باش يجي ولدها يقولها ماما ضربتني البروف، بيان ايفيدامون باش تمشي لمراه مثقفه كيما مدام هيلا باش تقولها يا مدام ولدي جاي يتشكى. نعطيكم حكايه اخرى. كي صارت الفاز هذيك مدام هيلا قالت سوا ديزون باش تعمل اون انكيت، وعملت لونكيت وقالت جو في فيغ لو نيسيسير، ومشيت طردت الطفله حازمي اللي قايمه عليها تو الفيسبوك اللي شعرها طويل. ومن بعد سكي سي باسي اللي عاودت رجعت حازمي وعملت كوم اون بيتيسيون، عطات الى ديستريبيو دي بابيي صح عليهم لي بارون. ميسالش حازمي ال سي اكسكوزي وحازمي جيت كذا وصحوا لي بارون اون اكسبت تو سا. معناتها انا اليوم جيتكم راني ما جيتكمش نعاود نحكي في ولا المهمه هاوكم تشدوا ولا سي بون سونتر هاوك خذيتوا الدوله ولا تشدوا هذوكم. راهو ليه راهو انا اللي ريتو اتعس من هذاك، راني انا اللي ريتو لا وعي في الشعب التونسي، راني اللي ريتو والدين في الدين من صغارهم يبعثوا في صغارهم قالت لك انا نضربوا عادش بيه. الوغ انت تضربوا خليها عندك في الدار تضرب، ما تخليش ما تمشيش تدافع على سونتر باش الاولاد الاخرين يضربوا، خاطر كان انت تضرب ولدك انا ما نضربش ولدي هكاكا وغيرنا ما يضربش ولده هكاكا. لامبورطون مش كاينهم تشدوا، نحنا مشكلتنا راهو مش كاين مع حازمي وكاين معاه وكيما قالوا برشا راهو قاعد الشيء ذا يصير في بوكو دوتر سونتر. نحنا مشكلتنا في الوعي فينا، في الوعي في الشعب، في الوعي. انت كبارونش لازمك تعمل، كان انت كبارون ماكش فاهم نوع مرض ولدك، كان انت كبارون ماكش فاهم كيفاش لازم تتصرف مع ولدك، كان انت كبارون ماكش فاهم لونطوراج اللي لازم يقعد فيه ولدك، كيفاش انت تحب تحارب هذا الكل، كيفاش نحنا نحبوا نحاربوا هذا الكل. كان احنا كشعب قاعدين نهار كيما ننبروا على بعضنا شادين المراه كومونتير يا ولدي كومونتير حاسيلو تعرف نامبورت كوا لي كومونتير نامبورت كوا اش قاعد يصير، وعلى طرف فلوس ولا على طرف ريدكسيون مشيت معها تجري مدام هيلا. كيفاش تحب تقوم فينا قيمه سامحني، كيفاش تحب انت شنو هو المستقبل انت لصغارك بيه اليوم مدام هيلا شنوفي تاع السونتر نتاعها ولي سونتر الاخرين والشيء الاخر اللي قاعد يصير واللي قاعد يصير للصغار الاخرين حتى في النورمال راهو. يا وليدي فيقوا على وضعكم، يا وليدي راهو ماهوش نورمال، يا وليدي لو فات اللي انت ماكش فاهم ولدك سافو با دير اللي تبعث ولدك هكاكا في البهموته ولا كيفاش يقولوها الانيورونس فازي. يا وليدي راهو لو فات اللي انت ولدك متعبك الله غالب هذاك ربي راهو خلقهولك وجابهولك الله غالب هذاك هو راهو عبيد تتشهى في ساق باش تربيها. احمدوا ربي على عندكم افهموا ولادكم. وراني شي ريتو هذا ما ريتوش عند واحد لبس عليه وواحد زوالي ولا ليه لينيورونس ريتها على جميع معناتها طبقات. راه فادد ما عندوش وقت لولده، ما عندوش وسع البال، ما عندوش هو الجوج ما باش يتحمل ولده يخدم نهار كامل ولا الله اعلم. يا خويا نطيش ولدي في سونتر وخليه تضرب نورمال. شقالي واش قلت لك هكا مدام باش تركب لنا لي كاميرا سورفيونس، مي لا لي كاميرا سورفيونس سي سون اكسي، وكي قالت باش نركب باهي هما هكا مدام هاو باش تبدل في الطريقه نتاع التريتمون نتاعها. نحب نقول لكم اللي احنا امبارح كي مشينا لوكيل الجمهوريه وكي مشينا للحاكم راهو الشيء قال لنا اللي مازال راهو شيء ماهول اقوى من هذاك اي كومبري مدام هيلا تضرب فيه وذاك عليه هي تو متوقفه من الاخر اللي في طبه ما تتخبى. دونك انت لو فات اللي انت فادد من ولدك ولا فادد من درا شنو ما تجيش طيش ولدك امان سامحني غاديكا تقفل ولدك. يا خويا ولدك خليه في الدار، يا خويا الفلوس اللي تعطي فيهم جيب له شكون تربيه في الدار نونوخس. بطلها يا خويا الخدمه، انت تخدم باش تخلص 900,000 ولا 700,000 ولا 500,000 بطلها الخدمه واقعد غاديك عليها على الشاري نخلصوا فيهم نحنا في تونس. بطلها اقعد لولدك اتلهي بولدك هذاك هو ولدك. سينو يا خويا اعطيه برا اعطيه بوغ ادوبسيون، اعطيه العباد تفهم وتحب الصغار. تزح فيقوا على رواحكم يا ولادي راهو فيقوا والاخرين جايين يعملوا في لي كومونتير وانت كاميرا علي انت معاها هي كي تجي من بلاصه لبلاصه امبارح واحد 24 ماهوش واقف ماهوش راقد. راهي المراه هذيك كي خرجت في التاسعه خرجت الى ريبريزونتي ان جروب دو بارون، ما خرجتش تحكي على ولدها بركه. انت معاها امبارح كي تجري هي من افوكا لافوكا وجه حتى بلاش غسيل على طرف ما كاش حطوهولها سوغ بلاتو خاطر لازم يجي يظهر في وجهها شويه ضو. ما كومش معاها جاي انت تو تنبر عليها. هل فمك امبارح كعملنا انتوما سورتو سور سو جروب كونت اون ا كريي ان ايفينمون باش نمشيو الكلنا ونتظاهروا غاديكا. علي ما مشيتوش اللي تحكيو الكل علي نحنا كي نمشيو غاديكا نلقاو ان ويتين دو بيرسون هكا هاو عليه
وينكم تحكيو على الفيسبوك، تنبروا في لي كومنتير، مشيتوا ضميتوا صوتكم، مشيتوا معنا ضد السيتواسيون هذه الكل. شمك فيها هي ام اكبري، مش اكبري هي ام جيد قيدي. مشيو عملوا حملة توعوية. اصلا باش تعمل حملة توعوية، الشعب مش واعي، ماهيش باش تمشي. خويا وعيوا شوية، ما يسالش اللي يعرف يشد واحد ما يعرفش. عمل تصرفوا باش تقعد على الفيسبوك تقعد تعمل كومنتير تنبر برا. ادخل اقرا شنو اوتيزم، اقرا معناتها كيفاه عبد لازم يكون معناتها سبيسياليزي. شوفوا لي سونتر سبيسياليزي، شوفوا بلوتو معناتها لي زونيفرسيتي اللي تخرج اللي تعمل في لي فورماسيون واللي تقري في عباد سبيسياليزي، نخدموهم. امبارح جات وحده عملت كومنتير قالت راهو انا قاريه ومتخصصه وبلاش خدمه، الوغ كو الاخرى تخدم في وحده راهي نوفيام اني. عباد راهو نيفو نوفيام اني، راهي نيفو نوفيام اني، راهي تضرب بكيكه في الصغار. تفيقوا على رواحكم شويه الزح، تفيقوا بالحق. تخرت انا امبارح نمشي انا مع خالتي، يمشي مع خالتي باش نقفوا باش نتحاجوا ضد، بعد ما خرجت فيديو كيما كيكه نلقى انا جماعه يقولوا نحنا كلنا هيله، هذا الكل خاطر فاتت من ولده. تيزح تيزينا من الحكايات الفارغه ويزينا من الهم. فيقوا شويه، راهو هذوما الصون حاجات راهو جراف، راهو بالحق جراف، راهو وذا عليه مانيش نتقدموا، راهو مانيش نتطوروا، هذا عليه بالحق امان. بالحق فيقوا شويه لرواحكم، راهو فاتت من ولدك خاطرو اوتيست ولا خاطرو ان انفون روتاردي ولا خاطرو ان انفون هانديكابي. سا فو با دير انت تهزو تخلي وحده راهي مكتفت لهم يديهم وحطتهم على القاع وقاعد عليهم وتقول ايه مرتاحه القاعده. هذوما في لي فيديو سامحوني تفاعلت على الاخر، في لي فيديو اللي انتم ما شفتوهمش واللي ما شافهمش الفيسبوك، راهي حتى الوليد وقاعد عليهم. راهو الولد يبزق ردين وتحطوا له في جليقه وتحطوا له في فمه فورسينك، تعملوا في الفورسينك باش يعاود ياكلوا. فيقوا، هذا انت ولدك اللي فد منه اش قاعد يصير له، راهو ولدك راك جبته من صلبك. والله بالحق راهو بالحق والله تعبت على الاخر. لسيت طومبي معناتها انا امبارح مشيت في بالي باش نحارب معناتها باش نحارب ابي ومالتريتونس، لقيت روحي نحارب في شعب كامل. ليه فك عليا عاد شعب كامل، راهو شعب كامل امبارح راهم واقفين 60 انسان وتقابح فيك وتقولك انت نورمال، تقولك انت ليه النورمال انا ولدي نحبه غاديك، ليه ما ثم شيء ما صار شيء. تشنيا بالله نكذبوا عليكم فبركين، ولدك راهو مش في الفيديو سافا با دير لي ولدك ما صارلوش حاجه اخرى، راه خاطر ثم دوطخ فيديو وثم عباد عندها عوام ولادها غاديك، راه ولدك ما وصلش ما قعدش في الفيديو المره هذه سافا با دير لي ولدك ما صارلو شيء، راه سافا با دير لي ولدك ما تضربش. راه فيقوا شويه امان، فيقوا شويه. راهو ريت اللي صار الغرافيتي دو لا سيتواسيون، راكم انتوما كي تسكتوا وتعاونوا وتقولوا ليه ونحبوا هيلا، راكم انتوما فوزيت دي مونستر بلوس كو هيلا، راكم انتوما اتعس من هيلا. اللي سكت واللي شجع امبارح حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، وراكم انتوما اتعس من هيلا. واللي قال انا ولدي نضربه وانا نحبه يتضرب حسبي الله ونعم الوكيل فيك الوليد ذاك اللي جبته نهار باش تحاسب عليه. يا وليدي خافوا ربي، يا وليدي ذاك ربي شعطانا الحمد لله، راهو عبيد بالحق، راهي عبيد باش تموت ما لقات الساق حاجتها بساق تربيها، ساق جيب لي ساقته وربيها. ولد خالتي انا ذاك تعبنا عليه، راهو امه تعبت عليه باش جبناه وهبط بريماتوري 5 ونحبوه ونموتوا عليه 5 موا يا ربي، ونحبوه ونموتوا عليه وفلوس ما هي فلوس تحطت عليه. وذاك ولدنا احمد، ولدنا راهم لي زوتيست يسون تري انتيليجون. لي زوتيست عايشين في موند فيرتويل باراليل، الموند هذا يسون ترو انتيليجون. اينشتاين كان اوتيست. فيقوا على رواحكم، راهم سون دي جيني، فيقوا على رواحكم، افهموا شويه، ما تمشيوش هكاكا ماشيين نحبوا هيلا وي راكم اكثر من هيلا وليتوا. واللي الاخرى على خاطر ما نعرفش تابعه درا شكون، والاخرى نائبه تابعه الجبهه الشعبيه، والاخرى خاطر تابعه الوطنيه، والاخرى خاطرها جورناليست. هذم الكل خاطر ولادكم بلاش، خاطر منتحين منهم. تفيقوا على رواحكم، انت نائبه في مجلس الشعب ولا الاخرى خاطرها صحفيه ولدك يقرا بلاش ولاهين بيه، سافو با دير كو الاخرين ولادهم الكل مريقلين. راه كان انت وحده خاطر كوم كوا بالمعارف على غالب بالمعارف البلاد هذيا، سافو با دير الولاد الكل باهين. يا خويا خليهم هما اللي يعرفوا بعضهم الصحبه في بعضهم، خليهم. انت كزويلي شندخلك معاه؟ انت ولدك كي تضربتي امبارح المراه اللي ولدها في الدوش متعجيه بحذايا، قلت لها اختي عليه قلت لها كيكا ماشي هزه ولدك، انت ولدك في الفيديو موجود، دو بارون في ولادهم في الفيديو لقيتهم يحكيو معاها نورمال ويتعداو بحذنا هكا مهبطين عينيهم حاشمين عليه حاشمين. فيقوا على وضعكم يا وليدي،
والله فيقوا يزيو بلا تنبير على الفيسبوك، ويزيو برا اعملوا حاجات اخرين، حاجات باهين اللي عنده وقت باش يتفرج على الفيسبوك ويحط لي كومنتير. وهاو لاهين في عندي ما نقولك جايبين، وهاو نوليو هما ذوما كلهم طلعوا يكذبوا في الاخر. هاو لاهين في دراشنو، هاو لاهين في دراشنو. برا اعملوا فساد هكا باهين، خاطر بالحق رانا شعب غير واعي بالمره، شعب جاهل على الاخر، ولازمنا نقفوا ضد هذا اللاوعي. راهو اللي قاعد يجرى فينا هذا الكل منا نحنا، راهو لا من اللي يحكموا فينا لا حتى شيء، خاطر نحنا ساكتين وماشيين معاهم. هذاك عليه فيقوا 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 على رواحكم، راه ماهيش باش تقوم فينا قيمه. فيقوا وان شاء الله نهاركم زين الناس الكل.